ما نتفك معاهم. سمعت مع الحموني شنو قال. هادو هما اللي كيعجبوني في البلاد، هادو هما اللي باغيين مصلحة البلاد كينميو فيها، ماشي كيفتحونا مع البراني. اسمع اسمع اسمع، الناس اللي تستاهل انك تكون معاهم، تستاهل انك تشجعهم بحال هادو. اسمع هاد الفيديو هذا. واقول من هذا المنبر والله ما نتفك معاهم، واللي بغى يكتب شي حاجة يكتبها، وهذوك الصحافة مزهرهم دوك الفلوس، دور معاهم، راه ما نفاكش معاهم. علاش؟ انا كنقول امور واقعه، وعندي امور اللي يمكن دابا ما منحقيش نبين بعض الاشهارات. كاين des cliniques هما عندي كيديروا اعلانات اللي بغى يدير العملية ديال القلب، عملية جراحه مجانية شريطه يكون عنده. ما يمكنش هاد الناس كاع بغاو يديروا هاد الخير قداك. شنو كتلقى؟ 0 7 78 واحد الرقومه ديال شي جمعيات كيمشيو. ما كنقولش les cliniques كاملين، بعض les cliniques اللي ما خدامينش التجؤوا لهذا الشيء لاستنزاف الصناديق. راه المشكل وكان غير كان داك القلب راه ما كيكونش محتاج عملية القلب، وكيجزروا ويمشي لان 10 المليون ولا 11 مليون اللي كترجع له، وكترجع وكيقول له ديك 30% الله يسامح فيها كاتبها هنا. وهاد الناس كيديروا الخير، يمشي يدير ديال المصرانه الزايدة ويدير ديال العظام ويكمل. علاش غير القلب وال cataracte؟ يعني هاد les cliniques يستنزفون الصناديق بواحد الشكل كبير، وخص التصدي اليوم. مسالة اخرى، les factures كاين بعض les cliniques العملية اللي غتدار في l'hôpital ب 10000 درهم كدار ب 30000 40000، كتضرب fois 5 fois 6. راه كيجي هذاك الطبيب كيقول له صباح الخير، كيدير له 300 درهم غير كيطلع عليه. هذه المسالة حنا مع القطاع الخاص، ماشي ضد القطاع، ولكن القطاع الخاص المواطن، القطاع الخاص اللي عنده روح الوطنية وكيبغي بلاد، وما يمكنش يبقى يلقى هذه الفرصة ديال l'AMO ويستنزف يعني الصناديق. بالنسبة اودي الله يعطيك الصحة وصافي والله، وها تحياتي العز.